السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حروف مقطعات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. طه طاسيم ميم طاسين ياسين صاد حميم عين سين قاف حميم قاف نون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.